عاملين ايه؟ عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ كنا بره، كل ما نبقى معانا قرشينات نروح نفرتكهم ونرجع نبقى على الحديده تاني. كل ما يبقى معانا قرشينات نروح نفرتكهم ونرجع على... في حاجه غريبه، الفلوس ما بتعمرش. في حاجه والله ما بتقعدش. مفيش حاجه بتقعد معانا. بص بقى احنا جبنا ايه؟ طبعا العيال رقم واحد، بنجيب كل حاجه العيال على لسه فكرة نفسنا يعني. قولوا كنا نازلين نجيب ليهم حاجات بسيطة واحنا هنجيب لينا بقى، ما جبناش لينا زي كل مره. ها؟ وهم رقم واحد. هوريكم بقى حاجات اختيارات مريم، ده اختيار مريم. وريهم الديتيلز التفاصيل بعد اذنك، قربي كده. بصوا إيه؟ ده مريم مختاره إيه؟ لصدرة. استنوا عشان انا بقى مش عارفه اقعد. بصوا ده مريم مختاره لصدرة وريهم التفاصيل يا بنتي. الستايل. ما هو قطن على فكره، خامته حلوه. فده اول حاجه. ما وريتهمش ظهره من ورا عامل ازاي. يا لهوي عليا يا مريم، ستايل انت اهو. خدنا في الفستان دقيقه. ستايل اهو. بصوا عامل ازاي، وخفيف وقطن ناعم. هتكسر الازاز والترابيزه. بص بقى ده الطقم التاني. تقريبا مريم بتجيب لي صدرة هدوم عشان هي مثلا لما بتبقى في اولى ابتدائي هي بتعمل زي اقعدي اتفرجي على كوكو يلا يا صدرة. بصوا دي القطعه التانية، انا مش عارفه ده هيبقى مقاسها بعد قد ايه، بس مش ده عارفه، هو تقريبا عجبني عشان الشنطه اللي هي دي. بصوا التيشيرت قد ايه مكتوب عليه تقريبا 10 سنين، بس هو التيشيرت ممكن البسه فستان بقى عشان هو عاجب دريس. مريم قوي. عجبتني الشنطه وده والله، الشورت بتاعه، وعجبني الحاجات دي. ده بصوا الطقم على بعضه كده، انا مش عارفه اقعد. بصوا ده الطقم على بعضه، وده مش كرش، ها ده مش كرش عشان انا عارفاكم. ودي الشنطه عجبها عشان الشنطه. شفتي ابنك قلب بنتي في الارض ازاي؟ ده بقى عجبني. تعبت. ده بقى عجبني قوي. بصوا التلاتة دول اختياراتي. قولوا لي اكتر حاجه بس عجبتكم. ده برضه إيه؟ هي اللي اختارته، انا ما كنتش معاها، هي دخلت محل جابته وانا كنتش معاها. ستايل اهو. بصوا هو ليه لونه بهتان عندي ولونه حلو عندك؟ عشان انت حاطه فلتر مش حلو. فلتر ايه اللي مش حلو؟ انا هلغي لكم الفلتر ده، استنوا. انا هحط لهم عندي يبين اللون. لا ده مش حلو. امال انهي واحد اللي انت حاطاه؟ غيرت لكم الاضاءه عشان تبين الوان عشان الحاجة. يبان درجه التيشيرت. بصوا اهو. وريهم ظهره بقى. ده الكتف، ودي هنا الدراعات بتاعته اللي نازل كده، وظهره اهو. وده الشورت. ده كده مع بعض، ده طقم كده مع بعض. ده الشورت. بحب الحاجات الصيفي اللي هي الحاجات اللي هي زي الكتان كده الناعمه. مش عارفه خامه ده ايه، بس تقريبا كتان. هي حاجات نازله ستايلها كتير يعني. ده ايه؟ ايه ده، في ايه يا مان؟ البنطلون واسع ومضايقني. ده بقى عشان لا ده اللي عاجبني في كل حاجه والله. ده موسى تحفة. عايز ايه يا موسى؟ تعالى. بصوا جبت لها ايه. بصوا لونه صندل. بصوا عشان الدرسات بقى اخيرا لقيت مقاسها. بصوا ده شكله. كلم ايه ده؟ فدي كانت القطعه بتاعت الشوز بقى. هتدولي حمصك. لا تمسكوا يقطع لي فيها. يقطعوا مش مهم. لا عشان لسه هوريهم لجوش يا مريم. جايبه لها. عارفين الابيض اللي فيه جليتر شويه، مش عارفه شكله حلو. في اضاءه على فكره بس مش باينه، مش عارفه ظاهره في الكاميرا ولا لا. فده الشوز اللي كده. موسى مش عايز يقعد بصوا هنا بقى ده تاني طقم. ده الشورت بتاعه. فين الشورت اهو. بصوا ده الشورت اهو برضو. بصي لونه هنا عندك حاجه ولونه عندي حاجه. ده الشورت وده لونه شكله ماشي. ده اختياراتها هي، بس احنا اخترنا اللون ده. انا عجبني الطقم بصراحه. هنا في ورد. بصوا الشورت فيه ورد كله. هنا اورنج برضو نفس الدرجه. قلم ازرق ده بيطلع صح. هو كان فيه قلم. بصوا ده شكله. هتقع يا موسى في الارض. الكتف اهو. وده ده كده ماشي. ولونه هو عايز ايه؟ دي تاني حاجه. تالت حاجه بقى جبت لها التيشيرت ده. جبت لها التيشيرت ده عجبني قوي. لو الجزء ده ملحقناش نوريكم حاجه بوته هنوريكم حاجه بوته في فيديو تاني. بصوا جبت لها التيشيرت ده بيتقفل بكباسين كده، ساعات بقفل لها الكباسين، بس انا ما بقتش اقفل لها الكباسين من بعد ما تمت سنه او 18 شهر.
سنة ونص يعني، بقيتش اقفل الكباسين عشان ما تضايقش الطفل. فده بصوا الرسومات اللي عليه. وجبت لها الابيض ده عشان بطنها تبان منه، عشان انا بحب الحاجات القصيره. بصوا جبت لها الابيض ده، ان هي ما عندهاش حاجه بيضه. وجبت لها ده. على فكره انا بخرجها بالتيشيرتات دي عادي، مش تيشيرتات بيت هي. انا بلبس الطفل الحاجه اللي بتريحني انا، مش اللي بتريح اي حد او اللي ما تعجبش اي عجباني انا خلاص، ما يفرقش معايا اي حد تاني. بصوا جبت لها دي عشان عجبتني قوي، عشان ما عندهاش الستايل ده. بصوا ده ظهرها صح؟ مامتي جايبه لها حاجه من السعوديه، ده هو ده وشها، ظهرها، ده وشها وده ظهرها. بصوا ظهرها فيه زراير كده. مامتي جايبه لها حاجه من السعوديه بس مش خروج تنزلي بيها، لكن دي خروج. بصوا شكلها ولونها فعجباني قوي بصراحه. بصوا اخر قطعه بقى، قطعه صدر. هنلحق نوريكم حاجه بوته. ده مامتي اللي مختاره، ده مش اختياري، ده اختيار ماما. عجبني برضه ده، وحاساه صغنن عليها شويه، هي مش هيلحق يقعد معايا. ده اختيار ماما صح؟ مش هيلحق يقعد معايا. مريم مش بتجيب لها حاجه لما تخش اولى ابتدائي. هو 18 ل 24 وهي عندها 24 دلوقتي. عندها 4 لو سمحت، هي عندها 25. طب 25 هي مش سنها، المفروض كنت جبتي لا مقاسها كبير صدرة شوية. صدرة لا صغيره. لا مش هيقعد معاها السنه الجايه يعني، هيقعد شويه معاها. هشيله من الطفل اللي بعده. هلبسه البوته. اختيارات خاطئه. هلبسه البوته. بوته شاذ هو. بصوا اخر قطعه بس كده. يلا ورينا بقى حاجه بوته. انا هخش الجنب ده. لا احنا نعمل كده ونعمل فيديو تاني. هنعمل فيديو تاني.